النسر الملتحي. سيقال يوما كنت وجه البرتقالة ذي، صفحة الماء التي انتظرت رذاذ الفل، أسماء المواقيت التي امتصت رنيم الغياب ووشوشات الليل، سيد ما على هذه الظهيرة من نذور السحر والصور الشهية، ذائع الصيت المنادي بالحياة وكل ما يدعو لها. يوما سيعرف أنني باركت نفسي وانطلقت بها إلى ما ليس يدرك بالخيال وليس يبلغ بالمطايا السابحات. حبيبتي أدركت أني جامح كخطيئة، متناسق كذريعة، متغير كشهية مملوءة بتداعيات أستطيع بها التمني والتعلق بالمزيد من الحياة. وليس يشبهني هناك الملتحي نسر الهواء، وفي ضميري أنني أعطيت نفسي فرصتي لأكون نفسي، والذي في القلب يجعلني أحب البحث عني في الخفاء وفي العلن.